شي مطر هون خلاص خلاص ما في قواس ولا ايه؟ What? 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 شو هاد؟ برو شباب، هيدا انا تحت هون، ما في بناية فوق الثاني، ما في بناية فوق الثاني. الله يعين العالم. هيدا البور، هيدا البور الله بيعرف كم قتيل فيه، الله بيعرف كم قتيل فيه. ليك Oh my god! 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 Get out! Get out! Get out! Get out! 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 Get out! Come on! Go! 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 Come go! We're in the house. في يحكي معك، في يحكي معك. Hey, Oh my fucking. like all of the hospitals here are